في كف الشمس. لها كذلك ديوان مشترك حديث الياسمين كان قد صدر لها في سوريا، وديوان تقول إنه قادم قريبا إن شاء الله، صمت كصلوات مفقودة، وهو مترجم إلى اللغتين الفرنسية والإنجليزية. إذا نستمع إلى سليمة أسراي. شكرا. ألو. عسلامة. أنا كذلك فرحانة برشا اللي حاضرة مع هالوجوه الطيبة. سأقرأ نصا مترجما هو إلى اللغة الفرنسية والإنجليزية، بعد شوية إن شاء الله نسمعوه. عنوانه طفلة تشتهيها المشانق. من يسرق ومضة من الضياء ويعلق جرحه في قرط القمر إذا ما تضاعفت العتمة. من يحملنا بعيدا فكل الأرصفة سهام طائشة. من يرسم خطانا في المدى كي نزهر شجرا أزرق في الممر. كل النواقيس التي تدق الغبار أنت، وصمتك ترميم لخطى المنسيين. سيعرش الربيع فوق صدر الاشتهاءات، اليمام سيأتي من بيته الوردي، يمنحك سماء خفيفة ونجوما تبكي. يا طفلة تخرج منها الظلال، هل ننجو من شرك القلب المريض؟ أيتها الراكبة فوق أصابع الريح، هذا المكان جرح قديم، نهبوا له جميع قصائدنا المتشحة بالمكان المنسحب. يا طفلة تصب الحدائق في بعضها وتلهو بنزق العشاق، تشد الأرض من طرفيها كقوس الفراغ، وتبتكر بحرا آخر لسفرنا القادم كي نعبر حيرتنا الأبدية. شدي لأوراقك. يأتي السفر ليمارس رغبته في الرحيل، وكأن كل المرافي حملتها الريح إلى شرفة مشرعة على خوائنا. يقول الشارع والموت القدامى والطفلة التي تسكن المرآة الحجرية قرب النهر، لا برق ولا مطر يغرين بالبقاء. تعود الذاكرة من صومعة النسيان، تحمل في حقيبتها حكايات الذين قتلوا واغتالتهم الملاحم. يا امرأة تنتظر في عري الزمن الرمادي، لم يعد ذاك الشارع يشاغب حواس آخر الليل. من أنت أيتها الطفلة التي تشتهيك المشانق والوجع يخنق فرشاتك الملونة؟ ما زلت رغم طعنات الخناجر تطاردين حلما في مسارب خفية، تهبين نبضك المرتعش للسكون. لك ما ترغبين أيتها الطفلة الغريبة، لك نجمات تجوب عتماتك، لك مطر يملأك، لك جرح ووجع يئن وزورق يحملك إلى الشمس. لا شيء يباغتك غير غبار الطرقات النائمة، تسكنين كهفك الأزلي، تحملين قيامة أخرى يبعث فيها الذين ماتوا خلف أعمارهم. فهل تعبئين بما خلفته الحرائق؟ من أين تلجنا الرياح؟ وحدك تعانقين الحلم، تطرزين شراشف القصائد. يا امرأة تحط الغيوم على كفها، تسقط بين خطوط يدها نبوءة العرافين حين يكتحل البحر بالغرق ومهرجان الملح. يا امرأة تمنح كفها أغنية لكل الذين غادروا على صهوات الألم. كيف زينت المدائن وجعلت الشوارع المقفرة مملكة، ستطير إليك القصائد وتشيعك الكمنجات. يا امرأة مليئة بالبياض ارتفعي في كتاب بلا فواصل، لك ما تشائين من قبلات الليل ومن دهشة الصبح، لك نجمة في جنوب البلاد ورعشة سيل في أصابع الحبيب.
هيا يا امرأة لا تقف عند نقطة الوجع، علم الريح حكمة القلق. شكرا. شكرا إيران، شكرا لك. مقطع قصير لأن القائمة ما زالت ما شاء الله طويلة. أنا الملاحظة ما عادش نعودها لأنه ما نحبش نهضم حق الناس اللي جاوا واللي باش يقراوا. أنا قلتها من الأول، أما شو قلت؟ ناخذ مقطع ما يسالش. تفضل أستاذ. لا ما يسالش ترجمة أقرأ. هو سليمان نسمع مقطع. Une enfant que désire les potences. Qui volerait un éclair de lumière et accrocherait sa blessure à la boucle de la lune quand l'obscurité serait intense? Qui nous porterait loin alors que tous les trottoirs sont des flèches perdues? Qui dessinerait nos pas dans l'étendue afin que nous florissions, des arbres bleus dans le passage? Tu es tous ces glas qui écrasent la poussière. Ton silence restaure les traces des oubliés. Un jour de printemps trônerait au buste de désir. Les colombes viendront de leur nid rose t'offrir un ciel léger et des étoiles qui pleurent. Ô fillettes transparentes, pourrions-nous échapper au piège du cœur malade? Ô fillettes galopantes sur le doigt du vent, ce lieu n'est qu'une vieille blessure à laquelle nous offrons tous nos poèmes, garnis de lieux et de temps retirés. Aux fillettes versant les jardins, les uns dans les autres, jouant comme des amants, des amvotes. شكرا أستاذة. ما حبيتش أختي خاطرك. لا أنا متأكد يعني مش أول مرة، مئات وآلاف اللقاءات اللي نقدمها وننشطها. محبتي الكبيرة لأختي فاطمة الماكني هي اللي خلتني نكون شوية معناها نايم، لأنه يعني ما ثمش ما أصعب من أنك تكون مسؤول على تقديم أمسية، لازم ترضي الناس الكل. والسهرة هي هذه سهرة معناها الترجمة، باش تسمعوا الشعر بالعربي بالفرنسية وبالإنجليزية. ولما سمعنا سليمة بالعربية نفس النص، يعني جزء منه بالفرنسية وجزء بالإنجليزية مع الأستاذة شيراز الجزيري. تفضل أستاذة. سامحني دقيقة برب باش نقول كلمة. قول كلمة. يسالش. بربي يا جماعة احنا ديما راو كي نعملوا لما كيف هكا نحب اللي يروح الكل يكون فرحان، خاطر هي احنا شربحين منها الثقافة. كاينش اللمة هذه الحلوة والأصدقاء الباهيين. احنا التام متاعنا على الترجمة. توا فتحية برور صديقتنا يعني وشاعرة باللغة الفرنسوية، هي ما عندها حتى ذنب، قالت لها أقرأ جات تقرأ. سو كيفاه ما نحبش تغشش. أنا شيراز جزيري. اي سلوى مرحبا بك. نحب نقول كلمه كنت دو طون نتدخل، انا تعرفني نحب الناس الكل، نحب ديما الناس الكل فرحانه. بالنسبه شيراز جزيري هي طبعا استاذه لغه اسبانيه بالجامعه بكليه الاداب بمنوبه، تظهر لنا في شكل جديد. انا نحب ديما جديد. هي متعوده تغني لنا لكن تو باش تقرا لنا قصيده باللغه الانجليزيه، ويا ربي نحبوا نسمعوها شيراز لانها كتبت اليوم بويم على الفيسبوك فاجأتني يعني على بوها، تمنيت انها تقرا. شوية خلنا نقراه أما تو كلفتني بمهمة يا جميل. مساء الخير جميعا، مساءكم شعر. يعني مسرورة جدا باش نقرأ نفس القصيدة اللي كانت تقرأ فيها الفنانة التشكيلية والشاعرة سليمة، وهي بيدها نفس القصيدة. قرأت منها مقطع السيدة فتحية البروري شاعرة باللغة الفرنسية، نحترمها جدا ونحبها جدا، مربي تصفيقة كبيرة عليها مدام فتحية، وكيف كيف زاد تصفيقة كبيرة على مدام سليمة وعلى كل الشعراء والشاعرات اللي قاعدين معنا. ونفس القصيدة باش نقرأ منها مقطع باللغة الإنجليزية، إن شاء الله تعجبكم باللغة الإنجليزية. A child that the gallows are desirous to hang her. Who can steal a bit of light's gleam? Who can dangle his wand into the moon's eardrop? When the darkness becomes double size and awful, which one can sacrifice oneself to save us away? Which one can carry us away? All wayside seemed
as if they were full of fresh rose, which one can draw plan to us for future. Then we turn significant people, grow up as growing blue trees nearly the walkway. You are all the bells that crush the dusts, and your silence is the counselor of aged people. Spring will trellis over every yearing bosom. Pigeons will come also from their rosy home. Perhaps can bestow 3 transparent sky and carrying stars. A child, the shadows come out of her. Are we saving from the trap of the sick at heart? We wish to be saved out from the sick hearts. O child, plays vigorously over the wind's finger. Be aware, this place is an old wound, don't touch there. Be hate it and offering it all our dim things. The place we retreated from is frustrated. What a child is! What a child is! She can unite all gardens in one garden. As an arc of witches, she can bow the edges of ground. What a child can discover another sea to our next travel. Then we can pass safely, leaving our permanent dismay back. When the bell of the travel rings, the departure time is knowable and certain. All harbors look as if they were carried by the wind. Close to our window that overlooks upon a large space, streets are corpuscles of deal people. A child lives inside the rocky mirror beside the river. Of all them would say, 3, there is no train and thunderbolt given hopes to say. Thank you very much. برافو.